والله عاينها اي والله تلوف بيها كل يتيمة وقال عنها يا للضعن كلها زعيمة. اي والله زعيمة والنعم. بنت علي بن ابي طالب مولانا رغم ما مر على زينب، لكن تبقى بنت علي بن ابي طالب، تبقى اخوها الحسن. ومعاينة أسيرة لوط بيها كل يتيمة وقال هاي والله للركب كلها زعيمة. شوف الجواب شو يقول، يقولها يا ميسورة والله مصيبتكم عظيمة عظيمة، اي والله عظيمة. شنو ديانتكم ومن يا مدينة؟ تقول الاسلام، تقول يما اسلام احنا ومن عرب الطيبة وطننا، وكل من تريد من المدينة اسألنا عنه يا يما. قلها تعرفين خال حسين وخال عباس. حقيقة هذه دائما ما أقدر أصبر على هذه المصيبة، حتى ما أقدر أكملها. يا الله إلهي، والله تعرفين خال حسين وخال عباس، وتعرفين ان شامت ترفع الراس، وتعرفين ابو محمد عالي الباس، وتعرفين زينب والله، وتعرفين زينب طبعت الزهراء الزكية. تقول له يما شو اسمك وانت منين؟ يقولها يما انا ام هاشمية واسمي حسين. يقولها يما انا يما ام هاشمية واسمي حسين. ايوه خوالي بيت الرطان بالطيبين، والله بيت الامامة والفخر كله حاجزينه. طبعا عرفتها زينب، عرفتها زينب خالته مولانا. والله تقول لك كان ابن العقيلية جوابك جنابك يا يمه. تقول لك كان ابن العقيلية يمه جنابك والله فوق الرماح العالية يا ابن جوابك. يما وشيخ العشيرة حسين واخوته وجملة احبابك، والله يما راحوا وجتل دون الذبيح الجايبين يا يما. بعد شو تقول له يا الولد قدام الضعينة دير بالك يما يا الولد قدام الضعينة دير بالك، ترى اللي ذكرتهم يا يما رؤوسهم كلهم قبالك. يما والناس بينا يا يما راس خالك. يقول هذا الولد تعجب مولانا، جاء مرعوب جاء يركض
بقوة. يما شنو اللي صار؟ يقول ما قدر يتكلم. يما شنو اللي صار؟ شنو اللي شفت؟ يقولها تعالي تعالي يا يما يا يما يا يما تعالي. شنو يما؟ يما والله هذا المذبوح، يما هذا والله راس خالي راس خالي. صاحت وإمامة وحسينا وأخاف بالطرطم على رأسها. يقول طلعت التقت بزينب. الله أكبر. شنو تقول لها زينب؟ زينب شنو صاير بيك يا أخية؟ تقول شنو صاير بي؟ وشنو صاير بي؟ هذا بعد ما رد له جواب. تقول أنا زينب أنا زينب يحشون عني، والله أنا زينب يحشون عني، والله سليت المصايب ما سلمني، والله وقعان على عيوني، والله على عيوني على عيوني وعملني يا يما. يقول هنا اتمنت زينب، تمنت بعد خلنا شويه بتجيك، تمنت علي بن ابي طالب، تمنت الحسين كان موجود، تمنت الحمزه موجود، تمنت كل اهلها موجودين ايها الاحبه. لكن وين تحصل هذا الشيء مولانا؟ ما حصلت هذا الشيء. تقول له خويا خويا والله خويا خويا يا خويا خويا يا تعال يا تعال يا لي حسين قوم وشوفنا في حال. خويا عقب الخضر ذلينا وتولت علينا بعد وبعد تقول واسمع لهن، بس هاي واختمت. خويا واسمع لهن على هن ضيعونا ضيعونا. خويا واسمع لهن والله ضيعونا، لا سمعة والنخوة ولا جونا، والله يوم العاد يوم العادي، والله يوم العاد الركبانة الركبانة، والله فوق الهزيل من يم مخلولة، والله يوم الركبانة بنورها حتى يذيب من الشجر أكبادها. يا الله يا الله، الله يرحم هذه الدمعة، الله يرحم هذه الدمعة كما قالها الإمام الصادق صلوات الله وسلامه